مزراوي يواصل الغياب عن بايرن ميونخ بسبب إصابة عضلية. إعلامي سعودي يكشف سبب تراجع مستوى عبد الرزاق حمد الله. وبمشاركة أمرابط، اليونايتد يحقق الانتصار. يتواصل غياب الدولي المغربي نصير مزراوي عن فريقه بايرن ميونخ بسبب إصابة عضلية. ووفق تقارير إعلامية ألمانية، فإن مزراوي يواصل الغياب عن التدريب الجماعية لبايرن بسبب إصابة عضلية تعرض لها في مباراة المنتخب المغربي الودية أمام الكوت ديفوار الأسبوع الماضي. وأكدت صحيفة بيلد أن المدافع المغربي سيواصل تدريبه الانفرادية مع مدرب اللياقة البدنية في انتظار الفحوصات الطبية ونتائج الأشعة السينية. وكان مزراوي قد شرح موقفه من الحرب في غزة في جلسة مع مسؤول الفريق البافاري، وذلك بعد مهاجمته من طرف الإعلام الألماني عقب تعاطفه مع الشعب الفلسطيني. وكانت إدارة بايرن ميونخ قد نشرت بيانا قررت فيه الإبقاء على المدافع المغربي نصير مزراوي ضمن صفوف الفريق عقب منشوره المؤيد لفلسطين قبل نحو أسبوعين. وقال بايرن ميونخ في بيان له يوم الجمعة: نصير مزراوي أكد لنا بصدق أنه شخص محب للسلام، يرفض الإرهاب والحرب، ولم يتعمد مطلقا أن يتسبب في أي إزعاج من خلال منشوراته. وحسب بيان نادي بايرن ميونخ فقد قال مزراوي: أدين كل الإرهاب والمنظمات الإرهابية. إعلامي سعودي يكشف سبب تراجع مستوى عبد الرزاق حمد الله. كشف الإعلامي الرياضي حمد الدبيخي عن سبب تراجع مستوى الدولي المغربي عبد الرزاق حمد الله لاعب فريق اتحاد جدة السعودي في الموسم الرياضي الحالي. وأبرز الإعلامي الرياضي السعودي في تصريحات مع برنامج الديوانيتا أن سبب تراجع مستوى حمد الله نفسي في المقام الأول. وأضاف الدبيخي أن حمد الله متأثر منذ أن أخبره أحد المسؤولين في قلعة العميد بضرورة البحث عن فريق آخر قبل تقديم القائمة النهائية. وشدد الإعلامي السعودي على أن هذه المعلومة مؤكدة ومن مصادر من داخل نادي الاتحاد، نافيا كل الأخبار التي تتحدث عن أن عبد الرزاق حمد الله هو من أراد الرحيل عن الفريق أو وضع شروطا محددة للبقاء. تجدر الإشارة إلى أن حمد الله كان قد وقع في كشوفات الاتحاد في يناير من عام 2022 بعد فسخ عقده مع النصر السعودي، مسجلا 43 هدفا وصانعا 6 آخرين خلال 55 مباراة رسمية في مختلف المنافسات. بمشاركة أمرابط، اليونايتد يحقق الانتصار. حقق فريق مانشستر يونايتد انتصاره الثاني على التوالي في الدوري الإنجليزي الممتاز لكرة القدم بتغلبه على مضيفه شيفيلد يونايتد 2-1 مساء السبت في الجولة التاسعة من المسابقة. وتقدم مانشستر يونايتد بهدف سجله سكوت مكتوميناي في الدقيقة 28، وتعادل شيفيلد بهدف سجله أوليفر مكبورني في الدقيقة 34 لينتهي الشوط الأول بالتعادل 1-1. وفي الشوط الثاني تمكن فريق مانشستر يونايتد من تسجيل هدف الفوز عن طريق ديوغو دالوت في الدقيقة 77. ورفع مانشستر يونايتد رصيده إلى 15 نقطة في المركز الثامن، محققا انتصاره الثاني على التوالي والخامس له بشكل عام في الدوري هذا الموسم، مقابل الخسارة في 4 مباريات. في المقابل، يظل فريق شيفيلد يونايتد يبحث عن أول انتصار له في الدوري هذا الموسم، حيث خسر الفريق في 8 مباريات وتعادل في مباراة واحدة، ليستمر بقاء الفريق في المركز الأخير برصيد نقطة واحدة.